ورحمة الله وبركاته. أقدم أمامكم الشعر الخريط للشاعر أفضل بن السيد محمد المسرسي في بحر طويل، هو يقول فيه عن أحوال خريطة فلسطين الممزقة بأيدي إسرائيل. طويل له دون البحور فلائل، فعول مفاعيل فعول مفاعل. لح الله أقواما بهم قتلت وخات خرائط بلدان الأعزاء بدمي، ومن شق علاء الخرائط في دجى لبلدان أهل دين ظلما كليغم، وطعن العدا في مقلتيها بخنجر، وشلالها يجري بدمع ملرم. شعرت تقول لي تعند برمحهم، قد انشق قلبي صرت مثل المسمم. ألا هيئوا لليوم لحدا لعله يكون مبيتا لي إليه سأنتمي. هلا ليتني صرت طبيبا لجرحها، وعندي دواء شعري يجري من الفم. وهم قتلوا أطفال غزة عنبة بشن الحروب في ليالي المحرم، وفالت دماء القوم مثل بحيرة، وداموا مدى الأيام في طول ماتم. بلاد حمتهم مثل قلعة عاضرة، لدى الحرب فيها سادة مثل أنجم، وتحيا بلاد في قلوب جميعهم بعزم بعزم روحي قاد قلرعم. وصبوا سيوف البعير فوق عدوبهم، كرمح الشياهين شداد بيعلم. فها كل يوم ينزل الموت فيهم، فأجسامهم صارت كأسفار دمدم. وإن مات طفل فاسمه متعلقا عليه يرى كيما يميز باسمي، فأطفالهم جما على وشك مهلك، وبالجوع ماتوا دون طعام مطعمي. ولله دري حين أنشدت موقدا لشعري جهادي كيف أقضيك أبك من. شكرا لكم.
على حسن استماعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.